السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة تعلم مستفيد مع ندى، مرحبا بكم في الدرس ديال الغرامير، تتمه للدرس السابق، حيت الدرس السابق ما كملتوش لان التليفون كان حبس لي من التصوير، ودابا غادي نحاول في هذا الفيديو هذا نكمل الدرس السابق ديال لا فراز الغرامير. داكوغ، كنا وقفنا هنايا عندنا ما فيل، بعدا نحطوا لا كيسيون جو ريكوبي لي فراز اي جو رومبلاس لي ماجوسكول et les points. D'accord, يعني هذه كنا درناها. Notre pays conserve les vestiges des plus grandes civilisations. قلنا هنا عطينا المينيسكول. Notre pays conserve les vestiges des plus grandes civilisations. وما عطيناش لا بوين، يعني هاد المينيسكول غادي نرجعوها ماجوسكول. داكوغ، وعندنا لا بوين ما كايناش، غادي نديرو في لا فان ديال الفراز لا بوين. قلنا أن الجملة يعني toujours commence par une lettre majuscule et se termine à la fin par un point ou bien un point d'interrogation ou bien un point d'exclamation. D'accord. عندنا هنايا la deuxième phrase. Ma ville se trouve dans le sud du pays. عندنا هنا المينيسكول، ما عندناش لا بوين، ومطلوب منا اننا نرجعوا لا فراز نديروا فيها الماجيسكول والبوين. داكوغ، عندنا هنايا المينيسكول رجعناها ماجيسكول. ما فيل se trouve dans le sud du pays، يعني commence par une lettre majuscule et se termine à la fin par quoi nada? Un point. Bravo. عندي je remis en ordre les mots pour obtenir des phrases correctes. عندي هنايا عندي دي مو هنايا يعني ما مستفينش، عندي هنايا كلمات مبعثره ما مستفينش، وحنا غادي نحاولوا نستفهم باش تعطينا اون فراز كوريكت، جمله صحيحه ومفيده. داكوغ، وشنو حنايا قلنا بان الجمله يعني تذكير فقط، ان لا فراز يعني لا فراز commence toujours par quoi nada? Par une lettre majuscule et se termine à la fin par un point. ou bien un point d'interrogation ou bien un point d'exclamation. يعني شنو حنايا خصنا هنا عندنا دو لو ريجيون لي زونفون بارل. شنو خصنا اول حاجه نشوفوها في لا فراز؟ هي الماجيسكول. داكوغ، قلبي لنا دار على الماجيسكول يعني لي زونفون نكتبوا لي زونفون موراها parle de leur région. Bravo. نحاول نكتبوها. حنا كتبناها هنا les enfants parlent de leur région. D'accord. عندي هنايا se trouve la tour حسن أغابة. قلنا هنايا عندنا se trouve la tour حسن أغابة. هاد الكلمة، الجملة مبعثرة، هاد الكلمات مبعثرين، حنا غنحاولوا نكونوا une phrase correcte، جملة صحيحة ومفيدة. أول حاجة خصنا نقلبوا على lettre majuscule. عندنا هنايا la tour، أول حاجة هي la tour حسن، موراها se trouve أغابة. نحاول نكتبوها. حنا كتبنا الجملة la tour حسن se trouve à Rabat. Commence par lettre majuscule, se termine par un point. عندنا هنايا je recopie le paragraphe je recopie le paragraphe, on remet les majuscules et les points. D'accord. هنايا العنوان الصغيرة. داكوغ، هنايا نعاودو نكتبو هاد الباراغراف ونديرو لي ماجيسكول و لي بوين، الحروف الكبيره والنقاط. داكوغ، عندي هنايا c'est une ville très ancienne. Elle fut appelée Magador par les Portugais. Sa médina est inscrite dans le patrimoine culturel مونديال. يعني هنايا غادي نحاولوا نكتبوا هذه الفقره ونديروا فيها الحروف الكبيره ولي بوين. داكوغ، هنا مكتوبه مينيسكول وما كاينينش لي بوين، يعني غادي نحاولوا نكتبوا الحروف الكبيره والنقط. عندي هنايا c'est une ville très ancienne. هنا عندي هنايا مكتوبه مينيسكول يا كندا،
سي مينيسكول. شنو حنا نحاولوا نديرو؟ نديرو نكتبوها ماجيسكول. ماجيسكول. سي اون فيل تري اونسيان. هنا غادي نحاولوا نديرو، ما عندناش بوان هنا فين سالت الجمله. نديرو الحرف الكبير سي اون فيل تري اونسيان، وهنا نديرو بوان. داكوغ، نحاولوا نكتبوها. هنايا عندنا مينيسكول صافي سالت لا بروميير فراز. نبداو هنا في لا دوزيام فراز، ومنين نبداو لا في دوزيام فراز خصنا هاد او نرجعوها ماجيسكول. داكوغ، يعني هاد او غنرجعوها حرف كبير تولي elle fut appelée Mogador par les portugaises. سامدينا هنايا بدات la deuxième phrase. Elle fut appelée Mogador par les portugaises. هنا عندنا تكون ان بوين، وهنايا عندنا اس مينيسكول غادي نرجعوا ماجيسكول لان سالت الجمله الثانيه. غادي نبداو في لا تروازيام فراز. سي غنرجعوها باردون اس غادي نرجعوها ماجيسكول. Samidina est inscrite dans le patrimoine culturel mondial. وغادي نزيدو شنو نزيدو هنا بوين à la fin. d'accord. يعني شحال عندنا هنايا ديال لي فراز؟ قلنا 3 فراز. غادي نحاولوا نكتبوا هذا الباراغراف. صافي انا كتبت الباراغراف هنايا، درت الماجيسكول وزدت لي بوين. C'est une ville très ancienne. Elle fut appelée Mogador par les Portugaises. Sa médina est inscrite dans le patrimoine culturel mondial. d'accord. صافي غادي نكون ساليت هاد الدرس. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا منه، وان شاء الله الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا الدرس ديال الكونجيغيزون. عندنا لو بريزون، لو باسي كومبوزي و لو فيتور. وكنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من الدرس. نحاول نكبر لكم الشاشه الدرس باش يكون واضح.